أغلبيتنا عم نعاني من تسخين المي وتشغيل الآذان على الكهرباء، لهيك نزلنا على الأسواق ونشوف شو في بدائل. فخبرونا إنه بعلبكي ومجذوب عنده البديل والحل، فتعالوا لنشوف شو القصة. مرحبا، خبروني إنه عندكم بديل لتسخين المي بدون ما نصرف أبدا كهرباء. أهلا وسهلا فيكم، رح أخبركم عن سخان الغاز اللي حيوفر لكم الطاقة الكهربائية. تفضلوا لورجيكم إياه. هلا نحن آنسة عندنا السخان من بيو فاميلي. هذا السخان بيعطيكي 10 لتر بالدقيقة، تمام؟ بيوفر لك بالطاقة وبالكهرباء وبيوفر لك بالغاز كمان. هو بيشتغل على الغاز. شغال على الغاز. يعني تقريبا قنينة الغاز رح تضل شهر ونص للشهرين. تماما. هلا نحن هي القنينة على هو استهلاك المستهلك، تمام؟ وهي على الأغلب بتعيش أكثر من شهر إن شاء الله. يعني بفهم منك ما في داعي لمصروف الكهرباء فيه أبدا. أبدا، بالعكس غاز. بيوفر لك بالطاقة، وهذا بس غاز وما في داعي، بس تفتح الحنفية لحاله بينزل لك مي سخنة، ما بتعمل أي جهد أنت. يعني لا رح أنتظر السخان ليحمى ولا بدي أنتظر الكهرباء لتيجي ولا شيء ولا شيء. وبيتركب جوا الحمام، داخل الحمام أو خارج الحمام، ما في مشكلة. ما في أبدا مشكلة. أبدا. وسعره هو $95 ومعه يمكن كفالة. هلا هو سعره $95 استاذ، بس نحن بمدة اسبوع عاملين عرض عليه ب $85، وكفالته وصيانته من شركة بعلبكي. يعني بس ب $85 لمتابعين مستر فود. تمام. ومن عند بعلبكي صوبية الغاز يلي بتشتغل على الكهرباء ومع توربين رح تنباع بس ب $77. وعاملين عرض على بطارية الأنبوبية ترو باور 250 أمبير بس ب $175، وكولر المي ب $99. وعاملين عرض على منظومة الطاقة 4 ألواح مع بطاريتين 200 أمبير مع انفرتر 3000 بس ب $600. ومتوفر عندهم مكيفات بعلبكي بكل استطاعاتها ومحرك انفرتر، يعني توفير للطاقة. وكل العروض يلي حكينا لكم عنها مع كفالة سنة كاملة، بالإضافة لخدمة ما بعد البيع، وراح تكون مدتها أسبوع من تاريخ اليوم. وإذا حابين تعرفوا العنوان حطوا لنا نقطة.